عسلامة مسيو، مرحبا بك في Espace Info Pro. كان تقول لنا شنو اسمك؟ عسلامة، مرحبا بكم. اسمي عادل من قليبيا من هنا و bon جيت باش نعمل طلة، عندي نحب هكا des accessoires لولدي وكل شيء، وديما أنا نجي لهنا وفرحان اللي نجي ل Espace Info هنا. مرحبا بك مسيو، هذاك علاش اليوم ان شاء الله باش نسالوك شوية سؤال على Espace Info باش نشوفوك est-ce que انت client fidèle وتبع فينا ديما والا لا. باش نسالوك سؤال وان شاء الله تجاوب بالصحيح. به، قداش عندها Espace Info ملي حلت؟ عندك ثلاثة اقتراحات وان شاء الله تجاوبنا بالصحيح باش تولي client fidèle. Alors là به، عندها 10 سنين ولا 14 سنة ولا 16 سنة؟ به، بالنسبة للساعة، قبل كل شيء، قبل ما نجاوبك، أنا راني satisfait هناك، نجي ديما و client fidèle. donc أول قضية قضيتها مع عند Espace Info اللي نذكر وانا en 2009 قضيت عندهم في Espace Info الام اللي هي حذا المحطه، قضيت عندهم PC portable. donc وبالنسبة باش قلت لي 10 سنين، اكثر من 10 سنين توكي عندي. به، اللي نذكر وانا 2009 وقتها هما عندهم عام ولا عامين محلولين، معناتها مش 14، donc نقول 16 ans، 16 ans. ان شاء الله كل عام هي حي بخير في بالي. متاكد من الاجابة نتاعك مسيو؟ اخر قرار، c'est bon؟ 2009 خديت PC، معناتها هذاك هو في بالي 16 ans، وان شاء الله كل عام وهم حيين بخير ما. ميلا انا توا نقول لك مبروك عليك ال kit Bluetooth اللي ربحته معنا مع Espace Info. ان شاء الله تعاود تجينا مرة اخرى وان شاء الله نزيدوا نربحوا كادوات اخرين، ومرحبا بك. ونحب نقول للكليونات نتاعنا مرحبا بكم في Espace Info Pro. ان شاء الله راهو مازال الكادوات متوفرين ومازال الاسئلة موجودين عندنا، وماذا بينا لو كان تجيو مرحبا بكم. ما تعرفوش وقتاش يخطفكم، سامحوني، الميكرو وتكونوا انتم زاده مرابحين. وان شاء الله المرة الجاية باش يكون عندنا smart watch في الربح ان شاء الله، ومرحبا بكم في Espace Info. شنو تحب تقول لنا مسيو؟ والله merci beaucoup. انا ديما وين ندخل Espace Info انا نعرف روحي معناتها رابح، سواء comme service، سواء اذا شريت قطعه، وتو اليوم رابح، خذيت cadeau من عندكم، وان شاء الله bon anniversaire. ميرسي. عايشك. ايا تفضل. merci beaucoup، عايشك. merci beaucoup، عايشك، مرحبا بك مسيو، عايشك.